الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين. سبحان الله. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سبحان الله. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام
ولم